السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم حرفيا في فيديو مهم جدا جدا جدا. إن في حاجات ما شرحناش النهارده الصبح، وفي تسريبات نزلت معانا جديدة النهارده لحدث التوتي. يعني زي طبعا المكافآت اللي هتكون موجودة باقي الأيام. طبعا احنا عارفين إن في 10 أيام هتلعبهم في قسم لاعبو الشرف. أول يوم طبعا خدنا 100 جوهرة، بقية الأيام هناخد إيه فهعرفها لك في النهارده. وكمان هخليك النهارده تستلم أكتر من 16000 جوهرة بطريقة مجانية من اللعبة. يعني تدخل جوه اللعبة تاخد 16000 جوهرة بطريقه مجانيه 100%، حاجه سهله جدا يعني. وكل الحاجات دي وكمان حاجات ما شفناش الصبح. فيعني الفيديو بتاع النهارده هيكون قوي جدا، فخليك معايا للاخر عشان كله حرفيا مليان معلومات. ولكن قبل ما نبدا، لايك اشتراك، عايزين نوصل ل 1000 مشترك ان شاء الله بشهر رمضان. وليتس جو على الفيديو. نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. مبدئيا كده يا جماعه، طبعا الصبح ما شرحناش الحته بتاعت السجل، ما شرحناش قصدي الحته بتاعت مركز كره القدم. لان طبعا احنا قلنا ان لاعبين الشهر هينزلوا يوم النهارده، يعني المفروض كانوا ينزلوا النهارده، ولكن اللعبه قررت تاجلها للاسبوع الجاي. فطبعا ما استلمناهمش لعيبه الشهر ما نزلتش النهارده، فان شاء الله تنزل يوم الخميس الجاي. والمفروض هي كانت تنزل النهارده لان اللعبه اعلنت عليها، والصوره اللي قدامك دي رسميا دي كل دول 5 لعيبه اللي هينزلوا، امبابي وفارس والناس دي كلها. فالمفروض كانت تنزل النهارده، ولكن هي هتنزل ان شاء الله يوم الخميس الجاي. وكمان الحاجه الثانيه وهي ان في لاعب 96 دلوقتي مجانا اللي هو دوران، خش استحوذ عليه، ده لسه نازل برده النهارده، استحوذ عليه بسرعه. ندخل بقى على حدث التوت، لان عندنا برضو حاجه مهمه جدا، وهي ايه المكافآت الجايه في قسم لاعبو الشرف. ان احنا عارفين ان احنا هناخد 10 مكافآت. اول مكافاه عرفناها ان هي 100 جوهره، يعني هوريها لك دلوقتي. بص احنا كل ما تلعب يوم هيتفتح لك من هنا مكافأة. في أول يوم عرفنا إنه 100 جوهرة، تاني يوم هيكون 50 نقطة نقل تدريب، تالت يوم هيكون باكج يعني 10 لعيبة من 65 ل 74. رابع يوم هيكون 50 500 ألف كوين. خامس يوم نسخة ماسكرانو. سادس يوم 100 نقل تدريب. سابع يوم 200 جوهرة. تامن يوم مليون كوينز. وكمان 9 يوم نسخة تانية من ماسكرانو. واخر يوم باكج من 100 ل 105 من حدث التوتي. في الاخر اول ما تستلم كل المكافآت دي هيتفتح لك باكج من 104 ل 107، وكمان 3 ماسكرانو. ولكن انصحك طبعا بباكج من 104 ل 107. دلوقتي بقى ندخل على الحاجه اللي كلكم مستنيينها، وهي الجواهر. ازاي نستلم 16000 جوهره من جوه اللعبه؟ هنبداها خطوه خطوه مع بعض، ونستلم كل الجواهر حرفيا اللي انت تقدر تستلمها النهارده وبكل سهوله. فابدا احسب معايا انت دلوقتي كده، ابدا احسب معايا. مبدئيا كده عندك هنا 2500 جوهره منين؟ من قسم الديفيجن رايفلز. تدخل هنا ديفيجن رايفلز. شكرا يا معلم، 2500 جوهره. كده احنا لسه بنسمي الله. حرفيا انا قبل الفيديو ده كان معايا 61 جوهره، فدلوقتي بقى معايا 3500 جوهره طبعا عشان لعبت المهام وكده. كده لغايه دلوقتي 3500 جوهره. ندخل هنا هتستلم طبعا الجواهر بتاعت الدوري بتاعتك، ولو لسه ما وصلتش ما تخافش، هتوصل كده كده على يعني مش هتطول عن بكره. فلو انت طبعا الدوري بتاعك كان متصنف هتوصل لك جوهر. يعني انا وصلت لي 7500 جوهره، فكده بقى معانا يعتبر 11000 جوهره. ندخل برضو عندنا هنا شويه جواهر تانية. عندنا هنا في نمط التحدي، عندنا هنا 3000 جوهره في الماتش بتاع مارادونا. هلعبه في السريع وارجع لكم مره تانية عشان برضو ايه نحسبها معانا. فزي ما انتم شايفين كده، ارجنتيني كام ايكون، واخيرا دييجو ارماندو مارادونا. كمان اهم حاجه طبعا سيبك من مارادونا، مش عايز كده كده مارادونا، عايز ال 3000 جوهره. فكده بقى معانا اصلا 14000 جوهره. والصبح لو انتوا فاكرين احنا استلمنا 3000 جوهره مجانيه من اللعبه، فاحسب كده، احسب معايا كده 14000 جوهره و3000 جوهره الصبح، يعني بقى معانا 16، بقى معانا 17000 جوهره. وهنا معانا 1500 جوهره من مهمه كده. فحرفيا جواهر كتيره جدا، يعني انا لسه في جواهر كتيره دلوقتي هستلمها قدامك. حرفيا كميه جواهر النهارده بطريقه مش طبيعيه. ولسه في 3000 جوهره كمان. اصبر بس انت عليا، اصبر بس عليا. في حرفيا كميه جواهر كبيره جدا نزلت معانا النهارده، هتقضيك اسبوع او اسبوع ونص على الاقل جايين في تفتح ان انت تفتح فيه باكج 3000 جوهره يعني. والله العظيم يا جدعان بنعمل عظمه يا جدعان. بص انا الصبح كان معايا بقول لك 51 61 جوهره. دلوقتي شوف بقى معايا كام جوهره، بس عشان يعني شويه مهام وشويه حاجات. كمان فاتح باكج 3000 جوهره وبتاع. يعني حرفيا كميه جواهر كبيره جدا اخدناها النهارده، ولسه حرفيا في الاف الجواهر التانيه لسه هنستلمها مع بعض. فزي ما بقول لك انت ادخل على كل الحاجات اللي انا دخلت عليها، وابدا بقى استلم جوهر يا معلم منها. حرفيا كميه جواهر كبيره جدا موجوده النهارده جوه اللعبه.
هتقدر تاخدها مجانيه، ولسه في جواهر تاني، لسه في تقريبا 2000 جوهره كمان. نطلع بس بقى اللعيبه الاحتياط دي، عشان هنا هنعمل حاجه في التشكيله مهم جدا ان انت تعملها، علشان هتاخد برضو منها جوهر. يعني طلع الناس دي كلها، شيل يا معلم، وروح عند اي لاعب في تشكيلتك، روح عند اي لاعب في تشكيلتك واعمل له الحركه دي 10 مرات. حركتي اعمل كده، كده اعملها، افضل اعملها 10 مرات. انا عملتها 4 مرات قبل كده، فانا هعملها 6 مرات، كده 3، بقى لي 3 كمان. كده انا المفروض تميت ال10، كده المفروض تميت ال10 مرات. هروح برضه هستلم من الحركه اللي انا عملتها دي، هروح استلم منها جواهر. فانت تدخل على اي لاعب عندك في تشكيلتك، لو تدربه 10 مرات، ولكن كل تدريبه تديله لاعب واحد بس، ما يعني ما خلي بالك يعني. فتعمل زي ما انا ما عملت كده بالظبط، وهتاخد من هنا كام؟ هتاخد من هنا 500 جوهره على المهمه دي، يعني هتاخد من هنا 2000 جوهره كمان. عظمه يا جدعان، والله العظيم عظمه حرفيا النهارده. كم كبير جدا من الجواهر، من غير شحن، من غير اي حاجه. والناس اللي بتقول لي اشحن لي جواهر والحاجات دي، اتفرج على الفيديوهات دي يا معلم، تابعني يا معلم. حرفيا يعني شويه جواهر كده، ايه شويه احداث انا اعرفها لك واقول لك ادخل يا معلم اعمل كذا وكذا، هتستلم عدد كبير جدا من الجواهر باسهل طريقه ان انت تدرب لاعب، تلعب 5 ماتشات وما اعرفش ايه، مجاني. حاجات حرفيا يعني مش محتاجه منك، ومن غير اي حاجه. واحنا كمان فاتحين باكجات الصبح. شوف وصلنا لكام جوهره، شوف بقى معانا كام جوهره دلوقتي. هنطلع نشوف، تعال نطلع نشوف. حرفيا انا عارف هيكون معانا عدد كبير جدا من الجوهر، 18000 جوهره. والصبح احنا صرفنا 3000 جوهره، 21000 جوهره. وكمان لسه ما خلصناش المهام، ولسه ما خلصناش الحاجات دي، في شويه جواهر تاني في التوتي ولكن سيبها. ف 18000 جوهره و3000 جوهره، يعني 21000 جوهره حرفيا باسهل طريقه ممكنه. فدي حاجه الصراحه اسطوريه جدا، وحاجه يعني عنب الصراحه. فتعالى كده نفتح باكج بالمره، طالما احنا معانا يعني جواهر كتيره، احنا مبذرين يا عم. هنفتح باكج ال 2500 جوهره اللي فيه روديجر. وانا نفسي في روديجر او مالديني، روديجر او مالديني ان شاء الله واحد منهم. يعني انا عايز سيبي 107 ان شاء الله. كمان عندنا فان دايك كمان، فان شاء الله واحد من الثلاثه دول يطلع لي. فبسم الله ان شاء الله الاول يوكوت بقى، يعني لو طلع وكوت يبقى فوق ال100. فان شاء الله تعال كده ندوس مثلا على الاثنين دول، نعمل اي جليتش كده، ندوس عليهم ونروح نفتح الباكج. معرفش يعني نعمل اي ثغرة، اي هبد في اي حاجة. فبسم الله، الحمد لله. لاعب 99، ايه القرف ده يا جدعان؟ المهم، فيعني حرفيا عدد كبير جدا من الجواهر. قلت لك 21000 جوهره كمان. المكافآت اللي انت تاخدها في ال10 ايام القادمين كمان، بالنسبه طبعا مركز كره القدم. فكده كنت شرحت لك كل حاجه النهارده. فلك اشتراكك يا معلم، سلام.